صباح الخير. بدي احكي عن تجربة أنا بالنسبة لي كانت تجربة كثير مهمة في حياتي. اليوم عمري أنا 46 سنة، لي تقريبا 26 سنة عم بشتغل، 27 سنة عم بشتغل. بشتغل بمعنوية عالية، بشتغل بطريقة نوعا ما خلينا نحكي اعتمدت فيها على نفسي، على فكري، على قوانيني أنا، ما اعتمدتش على أي قوانين ثانية. من داي 1 لما بديت بمشروعي اللي كان يعني خلينا نقول جدا بسيط كمشروع بالشكل، بس كمضمون كطريقة تفكير كان الموضوع كثير مهم بالنسبة لي. كانت طريقة التفكير تبعتي مختلفة تماما، اني انا ما بدي اكون مشروع صغير، ما بدي اكون شغل بسيط، لازم اكون شيء كثير كبير. دائما ابدا كنت مقتنع بهاي النظرية، ما بدي اغير هاي النظرية، بدي اخليها دائما موجودة في دماغي بحيث اقدر اوصل وانجح انا واخوي بالطريقة اللي قاعدين بنفكر فيها. بدأنا بداية نوعا ما بسيطة، كانت من 3 أشخاص، بعدين تحولت إلى إمبراطورية إذا بحق لنا إحنا نسميها من وجهة نظرنا، وأنا لأني إنسان بقتنع كثير بالنظريات الموجودة داخل دماغي. بحب أنصح كل شاب صغير، بحب أنصح حتى الناس الكبار اللي بيشتغل، اللي بيحب شغله، اللي ما بيحب شغله، بغض النظر، بس إنه كل شيء ممكن. في البدايات لما بدينا بالمشروع، لما كنا نحكي مع اصدقاء لنا تحديدا في مشروع ويسبرز انه كيف نحول ويسبرز لشركه انترناشونال، كثير من الناس كانت تضحك علينا، تقول لك يعني انت شو بتقدر تسوي؟ انت عربي، انت في دوله صغيره اسمها الاردن، ما راح تقدر تعمل شيء، ما راح حدا يلبي لك طموحك، ما حدا راح يقدر يوصلك. كان عندنا قناعات مختلفه تماما انه لا، بنقدر نوصل. كل الناس اللي بنت وحطت في بالها انها تبني بزنس كبير وعملاق كانوا بشر عاديين مثلنا مثلهم. دائما بطلع على انه حتى على الكبار، على وارن بافيت، على بيل جيتس، مرات بحكي للناس هذا الكلام بيقول بضحك، بقول لك انت وين هو وين؟ انا ما عم بفكر هو وين وانا وين، لانه مش هاي منطقتي اللي انا بفكر فيها، ولا هذا هو مبدئي اللي انا بفكر فيه. بس انا بفكر انه بالنهايه هو انسان وصل لمرحله قدر من خلال هاي المرحله يعمل شيء مهم في حياته، تحدى الصعاب، تحدى النقاط الموجوده امامه. الفرق بيني وبينه اني انا بشوف حالي اهم منه، لانه هو كان في عنده ناس كثير سبورتر كانت تساعده متخصصه بهاو تو بيلد براند. احنا اليوم ما كنا ناس متخصصين، احنا اللي بنينا البراند، احنا اللي فكرنا كيف نبني البراند ونوصله لمرحله انه يصير من البراندات المهمه، ويصير من البيج 10 بلايرز بالعالم في مجال الديزاين تبع الباكجينج. وهي كانت نقطة وانتقالة مهمة جدا للشركة، ساعدتنا كسمعة وكاسم. لما قدرنا احنا نشتغل هذا الشغل بدون ما نتعاون، يعني كثير كان ناس من اصدقائي، من الناس اللي بيحبوني، من الناس اللي ما بيحبوني، يقولوا لي دائما انه لازم تدخل ناس اجانب معك في العملية حتى يشتغلوا اكثر. في مكتبنا في امريكا معنا ناس اجانب، بس عبارة عن ناس عاديين، مش ناس بيشتغلوا معنا بارقام فلكيه عشان يعطونا سبورت للشركه، كيف نقدر نرفع من اليه الشركه، فكر الشركه، طريقه تطوير الشركه. ما كانوا يساعدونا بهذا الشيء، كانوا يساعدونا في المعلومات العاديه، مجرد المعلومات العاديه. بعدين عملت الشركه فلو، بدات تنتشر في كل مكان. عندنا بعض الدول العربيه احنا تقريبا مسيطرين فيها بنسبه، يعني بناء على ابسوس ستات، بناء على دراسات يعني زي اي سي نيلسون والى اخره، دراسات كانت كبيره تحكي عن انه وجودنا في بعض هاي الدول هو وجود كبير جدا في مجال في احدى المجالات اللي احنا نشتغل فيها حقيقه، واللي كثير الناس تستغرب منها وكثير شركات بتتعجب منها، انه احنا عم نشتغل مع البيبسي وعم نشتغل مع كوكاكولا سيم تايم، عم نشتغل مع راني، عم نشتغل مع البيج نيم، مع البيج براند نيم اللي موجوده في الميدل ايست وخارج حتى الميدل ايست من خلال مكاتبنا الثانيه. لما اجينا نتوجه لكندا، اجت الناس قالت انه انت كندا مسافه وشو موديك وشو جايبك. المشروع كان بسيط وسهل، كل واحد فيكم يمكن اليوم بسمع هذا الكلام ممكن كان يقدر ينفذ شيء من خلاله. كندا تعاونت مع انسان صديقي اللي موجود هناك، اخذنا مكتب بسيط، عماله بسيطه، بدانا بنشر الاسم، تواجد ناس انه تشتغل في الباكجينج بشكل انترناشونال بالطريقه اللي احنا بنشتغل فيها. ما في حدا، ما راح اقول انه قوتنا،
اكيد في اقوى منا وفي افضل منا وفي احسن منا، بس احنا يعني احنا براود بكل شيء احنا عملناه. كبرت القصه بكل مكان لحد وصلنا لمرحله انه احنا نكون 15 برانش بسواعد اردنيه، بعقول اردنيه، بعقول ما اعتمدت ولا على اي شيء غير اني انا كنت بقرا انا واخوي، كنا بنشوف انا وياه، كنا بنآمن بانفسنا كثير. اخوي اعطاني سبورت واعطاني مساحه كافيه انه اعمل كل شيء بدي اياه. اهم نقطه بحكيها للجميع، اذا بدك تنجح توصل لنجاح، اذا شغلك جاب لك $1000 حاول تستدين كمان $500، تصرف $1500 من جهه ثانيه على انك تسافر وتشوف وتطلع على العالم. ما خليت دولة في العالم الا رحت لها، طلعت على شغلها، فهمت شغلها، فهمت طريقة عملها. عندنا تيم عملاق، التيم هذا احنا لولا ما وصلنا لهذه المنطقة. ما راح اقدر اذكر اسماء، معاي محاربين قدامى عمرهم 20 سنة، معاي محاربين عمرهم شهر، بس كلهم محاربين ومقاتلين. بشكر كل فرد فيهم، كل شخص فيهم اضاف نقطة بسيطة للشركة مهما كان يكون حجمها. احنا نعترف دائما وابدا انه ويسبرز ما كانت رح توصل اللي رح توصل له الا بوجود وتعاون هاي الاشخاص، لانه بالنهايه مش بس عضلات الناس اللي موجوده معي، هاي هي اللي ساعدتني، الناس اللي امنت، الناس اللي فكرت، الناس اللي كانت دائما وابدا لما كنا نقول لهم احنا ويسبرز preparing for tomorrow. yes we are preparing for tomorrow، لانه احنا عم نفكر في بكره. كنت انا هذا دائما ابدا درس احطه في حياتي، اعلمه حتى لاولادي، لابن اخوي اليوم هو وابني اللي قاعدين بيستلموا المسيره نوعا ما او بجزء معين من هذه المسيره، انه هو preparing for tomorrow. لانه انت عمليا حتى احنا لما كنا في المدرسه او الجامعه او غيره، اذا كنت بتحضر درسك تبع بكره 100% انت راح تنجح. احنا نجاحنا كان اذا بحق لنا نسميه نجاح، وحتى اذا الناس قالت عنه مو نجاح احنا فخورين باللي احنا عملناه، فخورين بحجم هاي الشركه، فخورين انه وصلنا الى شركه الييرلي ريفينيو تبعها عم بيوصل لارقام تعتبر فيري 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 هيوج نسبه وتناسب مع الشركات اللي موجوده في العالم. قدرنا نحط نفسنا في مكان كل الناس دائما ابدا بتقول لك انه ويسبرز بتآمن بالتايم، بتآمن بالكويك ريسبونس، بسرعه الردود، بسرعه التفاعل، بتحمل المسؤوليه. لما كنا مرات بنودي لناس نطبع لهم شغله بسيطه كلفتها $10,000 على سبيل المثال، ويطلع فيها خطا من عند الزبون، اتحملها انا كشركه واعيد له اياها، مو لاني بس بطلع عليه، انا بطلع عشان انا ابني اللويالتي وابني البرستيج تبع الشركه بطريقه صحيحه. كل الاسماء الكبيره اللي موجوده معنا شكرا لانكم موجودين معنا، بس برضو كمان احنا بنستحق انه انتم تكونوا موجودين معنا، احنا بنستحق لانه احنا ناس بنتعب. انا لليوم حياتي فيها يمكن فوق ال2000 جروب على الواتساب بشهاده يمكن كثير ناس والاسيستنتس الموجودين عندي، انه انا بتابع كل كبيره وصغيره. يومي الساعه 7 الصبح انا بكون قايم ماخذ الشاور جاهز للشغل، بخلص شغل الساعه 11 بالليل. اذا بدك توصل، اذا بدك تنجح، بدك تعرف انه هاي احد اسرار النجاح، انك تآمن بالوقت، تصحى بدري، اذا في عندك حلم استيقظ عشان تروح تنفذ هذا الحلم. انا راح ادافع عن هاي الشركه وراح اظني دائما وابدا ادافع، لانه الريبيتيشن اللي عملته الشركه اليوم صار اصعب من اول كانت عمليه انك انت تدخل هاي الباتل كانت شوي صعبه، الان لا، انا صرت جاهز اكثر اني انا اقاتل انا والجنود اللي موجودين، الاوفياء اللي موجودين معي، اللي كلنا فخورين انه احنا براند اردني قدرنا نوصل الى العالميه بسواعدنا، بعقولنا، بهمتنا، بنشاطنا، بطريقه تفكيرنا اللي احنا كنا دائما ابدا مآمنين فيها، مآمنين بالتيم اللي موجود معنا. انا اليوم يمكن طولت شويه بالحكي، بس انا ارجو انه الشباب اللي بيسمعوا انه دائما ما يفكروا العمليه هي عباره عن كليك، لانه هي مش كليك، بس بدها تعب، بدها شغل، رح تنجح، رح توصل، رح تقدر تعمل كل اللي بدك اياه. انت تصبح ما تؤمن به.
اذا انت بتكون مآمن بنقطه زي ما انا مآمن، وانا بوعد انا اول مره بحياتي ممكن بسجل كما يعني بفيديو، وانا انسان كان بامكاني البس قرافه والبس بدله وارتب اموري واعمل كل هاي الاشياء. انا انسان ناتشورال، وعشان هيك كثير من الناس بقول لك انه انت سبب نجاحك انه انت انسان طبيعي. انا مكتبي اتحدى كل الموظفين، اذا مكتبي واحد فيهم بقول لك اني انا بقعد على مكتبي لاني ما بقعد نهائيا، يومي يمكن عندي تقريبا 20,000 ستيب ببيع على الموبايل، لاني دائما موجود بينهم بين الفريق، عم بشوف شو بصير، عم بتابع البرانشز، مدراء البرانشز اللي هم العظماء اللي حققوا نتائج كبيره، موظفين اللي حققوا نتائج كبيره، اصحاب الافكار المبدعه. لما توقف على شغلك توصل لنتيجه، ونتيجه تكون كبيره ومهمه. كانت الناس تقول لي انه انت شركه ديزاين، لما الزبون يقول لي انت شركه ديزاين اقول له انا بعتذر منك ما بدي اشتغل معك لاني انا مو شركه ديزاين. انا شريك معك في العمل، انا ممكن اعمل انجازات، انا ممكن اعمل اشياء كبيره. ويسبرز اليوم وصلت الى كثير مراحل. لما دخلنا بالجلوبال براند ودخلت ويسبرز في منطقه معينه، كانت ويسبرز يعني عملت باس لكل النقاط اللي حتى تحولها لانترناشونال براند. هذا اللي انا كنت افكر فيه، هذا اللي انا كنت اطمح له وبحاول اوصل له. بوعد انه بالتسجيل القادم اللي هو ما بعرف امتى، انه اقل تعديل راح اقول 25 برانش، راح يصير الريموتلي بزنس تبعي اكبر، راح احاول اكبر الشركه، راح احاول اتعب، راح اصرف. اذا ربحت $1000 اقسمت على نفسي اصرف $1500 حتى لو بدايه من صديقي. اليوم وصلنا الشركه الى مكانه مهمه جدا، مكانه محترمه جدا، بسواعدنا بتعبنا. بنصح كل شخص بيحاول يفكر انه ينجح بس يآمن بالنجاح ويصحى ويروح يمشي ويركض عشان يقدر يوصل لهذا النجاح. شكرا من القلب، شكرا ل 26 سنة من التعب، بس الله وحده يعلم بهذا التعب وبهذا المجهود. شكرا لكل موظف كان موجود معنا ومش عندنا، معنا، وهي السياسة اللي بتتبعها ويسبرز. شكرا لكل موظف خلال 26 سنة قدم ولو شيء بسيط للشركة. شكرا لأخوي معتصم اللي دائما ابدا انا بعتبره هو السند وهو الداعم وهو كل شيء. شكرا لكل لحظه انقضت جوا ويسبرز فيها كانت تعب ومصاعب. في كثير معارك فتناها، قلنا بنخسر معركه بنخسر معركتين، بس حرب ما راح نخسر. حرب مستحيل نخسرها لانه احنا مآمنين انه احنا جاهزين للقتال، ولكن معركه ممكن، معارك كثير مرينا فيها وقفزنا عنها ونجحنا بعديها وكملنا النجاح. ما في شيء بيوقف قدامنا، ما في شخص بيوقف قدامنا، لانه احنا مؤمنين كيف بدنا نكمل امورنا، كيف بدنا نكمل شغلنا. احنا ناس فكرنا فقط مربوط بالعمل، ما عندنا شيء ثاني نفكر فيه. نجاحنا لازم دائما ابدا نضلنا محافظين عليه. اليوم المرحله اللي احنا فيها اصعب من المرحله اللي كانت قبل، بس ان شاء الله هذا السفر كثير والراحه والجي كثير والمش عارف ايش والتعب وكذا، وانا عم بحكي يمكن انتم شايفين انا بحكي بلغتي بلهجه بسيطه جدا، مش معقده، مش عم بحكيها بطريقه انه الناس اليوم بتقول لك انه انت لازم تحضر كثير من كندا امبارح، من امريكا، من كذا من كذا، من اليونان صديقي مثلا الدكتور جورج، انه لازم منذر بدك فيديو منك يكون قوي تكون كذا. لا انا احكي بالطريقه الطبيعيه تبعتي، الطريقه الطبيعيه تبعتي. بدا مشروعي انا واخوي مشروع بسيط، صار اليوم من اهم البراندات الموجوده على مستوى الوطن العربي، والحمد لله ايضا على مستوى العالم، وبنطمح للاكبر من هيك. شكرا من القلب للجميع، شكرا من القلب لكل واحد سمعني، شكرا من القلب لكل واحد ممكن يسمع او يستفيد بحرف واحد، حتى لو حرف واحد من اللي انا حكيته ممكن يستفيد فيه في مسيرته. الله يعطيكم العافيه، واتمنى النجاح للجميع. بتمنى كل انسان عنده فكره، عنده طموح، انه يفكر بشكل كبير ويروح ينطلق، ما يخاف من اي شيء، ما في شيء بخوف. بعد تجربتي ابدا ما في شيء بخوف. النجاح هي مسيره واحنا راح نكملها
الله يعطيكم العافيه شبابنا في ويسبرز انترناشونال. اسمحوا لي اشكركم فردا فردا، ما راح اقدر اذكر الاسماء لعدد كبير والحمد لله. شكرا لكل برانش، شكرا لكل مانجر، شكرا لاصغر شخص بالشركه، شكرا لاكبر شخص بالشركه. الله يعطيكم العافيه وصباحكم ورد وسعاده.